عسلامة، مرحبا بكم في ترشي. معكم شيف بشير العبيدي. اليوم باش نعملوا menu spécial réveillon. اليوم في l'entrée نتاعنا عندنا ثلاثة حاجات: ballotine de fruits de mer، عندنا ceviche de huîtres، crumble crevettes، crème d'avocat. باش نبداو ال recette نتاعنا، ناخذوا شوية زيت زيتونة، نحطوا البصل، شوية ثوم، وشي آخر ال fruits de mer، ونقليوه شوية حبق شايح، paprika، gingembre en poudre، ملح وفلفل اكحل. قلينا ال fruits de mer نتاعنا، تو باش نزيدو tomates cerises. بنينا الريحة، بنينا الريحة. طفيو الغاز ونكملو. وتوا الملسوقة، باش نفرسيو الملسوقة نتاعنا، باش نعملوها ballotine. نعبيو وراق الملسوقة بال fruits de mer، نلمو الكعبة هكا ونسكرو. توا باش ندهنو ورقات الملسوقة نتاعنا بالزبدة الذايبة، مش برشا زبدة باش ما تحمرش برشا. توا ندخلوهم لل four. Coupez. نبداو ال recette الثاني، les huîtres نتاعنا، السكينة وال planche. Planche وماي ماما، planche planche. ندخلو السكينة بين الزوز أحراف نتاع les huîtres. ناخدو صحن، نستحفظو على القشرة طيشو نمشي. باش ناخدو ال dorade، عندنا dorade en filet، شوية معدنوس، شبت، jus citron، بصل، شوية كبار، bien sûr ملح وفلفل أكحل. توا نخلطوهم الكل مع بعضهم. نعاودو نعبيو الوحدات نتاع ال huîtres اللي خليناهم بكري. جات باش نزينوهم شوي. Légumes تاعنا هذوما فيهم كرنب احمر، نعناع، فيهم basilic، فيهم بسباس، فيهم شوية جلجلان من الفوق. حاجة اخرى، les ballotines نتاعنا تابو نحيوهم من ال four. هايلة. باش نبداو نعملو ال marinade تاع الكروفيت. نحطو قارص، شبت، معدنوس، شوية tomates cerises، زيت زيتونه. نخلطوهم ونخليهم هكا يتفوقوا في بعضهم، ما يستحقوش برشا وقت. نبداو في l'avocat. L'avocat وينو l'avocat؟ Merci. توا باش نحضروا crème avocat نتاعنا. عندنا l'avocat هنايا، معدنوس، شوية قارص، وملح وفلفل اكحل. خرجوا ال crumble خاطر لازم يبرد. Coupez. توا باش نعبيو les verrines نتاعنا. شوفوا كيفاش باش نحطوا ال crumble نتاعنا اللي برد، حاجة تتقرمش من اللوط. Avocat، les crevettes هذوما، رشه شبت، وعندنا كعبه crevettes panées. توا l'entrée نتاعنا حضر، اللي هو متكون من ثلاثة حاجات. استني لحظة، يجاني لحظة. حاجة تتقرمش، حاجة تعمل 66 كيلو من داخل بال fruits de mer. هوني حاجة فريشكا بال citron، في dorade، في ال huîtres. هوني عندنا ال verrines نتاعنا بال crème d'avocat. كي تعرف l'avocat حاجة بنينة. غدوة ال plat principal، تبعدوش. تشاو.